Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا كان شعرنا frisé وعم بعزمنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأنه إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Velform Brush هي سشوار وفرشاية بنفس الوقت، يعني بتطلع هوا وبنفس الوقت بتمشط. هي على الكهرباء ومصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي ونخفف الهواء والحرارة مثل ما بدنا، وبنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Velform Brush بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب $48 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بدقيقة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيا لمحل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكم تحصلوا عليه ب $88 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. هالمورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها vitamin A، vitamin E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين Moringa Tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كتير أوقات بنحب نقوي عضلاتنا وما بنعرف كيف. هال Booty Max مكنة العصرية يلي عملت ثورة بعالم الرياضة، بتقوي لنا عضلاتنا بكل جسمنا. أول شي فيها تقوي عضلات الأرداف والقفا بنفس الوقت، بتذوب الدهون والشحوم بتتكسر، وبيصغر قياس البنطلون وبناخد الشكل الجديد الحلو لجسمنا. بالمسكات الفوقانية فينا نحرك ونمرن عضلات الكتف والإيدين. Booty Max حركاتها كتير هينة وما بتتطلب قوة وبتعطي نتيجة بوقت كتير قصير. Booty Max منضبها بهالطريقة وما بتاخد محل أبداً. فيكن تحصلوا عليها ب $46 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Easy Pro 4 in 1 هي مكنسة وممسحة وشفاطة وبتعصر بنفس الوقت. ما بقى مضطرين نكنس وبعدين نمسح، ننشف الأرض أو الباركيه. مع Easy Pro بتمريقة وحدة بتكنس وبتمسح الأرض، بتنشف وبهالبساطة والسهولة. Easy Pro بتشتغل على حيلا نوع بلاط، رخام، باركيه أو فينيل. Easy Pro بتشيل كل الأوساخ والغبرة والمي وحيلا سائل بثواني قليلة. هالمكنة ال high quality مكفولة لمدة سنتين وبتحصلوا عليها ب $29 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، وأوقات بالسفر بنضطر ناخد مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم، لأنه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون microbeads، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخدناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر. وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يتطوروا ويزيدوا، كما إنه بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. فيكن تحصلوا على Air Pillow ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بحب مفروشاته وسجاداته، خاصة تيابه نضاف ومرتبين؟ Détache Express مسحوق واحد ووحيد رح يريحك من كل هالمسائل والبقع يلي برأيك مستحيل تروح. Détache Express فينا نستعمله للغسالة على الإيد، وفينا نرشه بخاخ. طريقته كتير سهلة على البقع، فاتر، زيوت، شو ما كان كله بيختفي مع Détache Express وبسرعة. Détache Express فينا نستعمله على الموكات، على السجاد، الشراشف، الكنبيات، فرشة التخت، وأكيد على التياب وحتى على الحرير. مواصفاته فرنسية، وأهم شغلة إنه كمية صغيرة قادرة على إزالة عدد كبير من البقع وبثواني. بينظف كل شيء، والميزة الأهم إنه بحافظ على نضارة الألوان. Détache Express الكيلو بضاين مدة كتير طويلة، وفيكن تحصلوا عليه ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.